اسمك منو؟ بكر ادم. بكر ادم. ابو بكر ادم، ابو بكر ادم، ما ابو بكر ادم ها. ده ما صورة اجانا. أمم؟ ده ما صورة اجانا، ده صورة بتاع مرة. بتاع منو؟ ده بتاع مرة. ده صورة اجانا انا شخصيا. ما صورة اجانا. هاي خيي، انت قلت ابو بكر ادم ما؟ ابو بكر ادم. هاي ده ما ابو بكر ادم. لا لا، ده مرة يا استاذ. ها؟ ده صورة حق مرة، انا صورة حجانا. ما ده ما حقك ده. لا. ده ما حقك؟ ده مرة، ده مرة. أي ما ده. وانا براي. ده ما مني انا، ما انت راجل لما حمدوك بقيت زي ده. لا لا لا، ده ما صورة حجانا. ما معلش خيي، ما انت انا ما صورتك، جات كده، انا صورتك راجل جات في التحميل جاتك المرة. لا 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 استاذ، انا ما عندي كلام زي ده، ده صورة، ده انا صورة حجانا. ما اعرف حقك انت، ما قلت لك حمدت جات كده، ما ذنبي انا، ده ذنب الكاميرا. وانا ده نبقى تحميد. انا نبقى مرة كيف؟ انا لا. راجل زي ده ما شاء الله تقول لي انا مرة. انا ما قلت لك انت مرة. انا بقول لك انت بقيت مرة، ما قلت لك انت مرة، في الصورة بقيت مرة، ما انت مرة، مش انت راجل يا اخي ما شاء الله، ما عندي مشكلة معاك، لكن قلت لك في الصورة بقيت مرة. وكيف كيف كاميرا حقك ده بجنان؟ لا في ده في انا حمدتها جات مرة. مش ابو بكر ادم؟ ابو بكر ادم. عنده. لا لا لا، ما انا يا معلم، ده صورة ده ما انا. ده شنو؟ صورة انا راجل، ده مرة. ما حمدتها جاتك كده، انا ما عندي دخل بقى يا سيد. ده صورة ده ما حجانا، انا دور راجل، انت تديني صورة بتاع مرة كيف؟ يا اخي يا خيي خيي خيي، انت مش ابو بكر ادم؟ انا ابو بكر. انا حمدت ابو بكر ادم يعني زول. لا انا ما بعرف راجل ولا مرة. صورة ده الا كما انا ذاته. انا يا اخي ده انت يا اخي هلا. صورة ده ما حجانا. يا اخي حقك في النهاية. ده صورة ده ما يا اخي ما عندي غير انا لك يا اخي. يا اخونا، ما انت دار تديني صورة حجانا. يا اخي ما عندي لك صورة غير ده انا يا زول، انا غير ده ما عندي لك صورة، انا ما عندي معك كلام ثاني، هندي الصورة بتاعتك، انا حمدت جاتك كده، انا حمدت وحطيت تحميد جاتك كده، حمدت الصورة بتاعتك جات كده، مش ابو بكر ادم، انا ده ابو بكر ادم، تجي اوين، تجي مرة، انا ما عندي دخل بها، ده ابو بكر ادم. ده صورة يا بتاعتك. اخي انت تصورني انا راجل وانت تجيبني هنا في صورة مرة. يا اخي ده ما انا يا اخي، ده الفكرة يا اخي جات كده يا اخي، جاتك كده، الكاميرا جاتك كده. يا استاذ، انت كلام زي ده ما كويس. انت جيبني صورة حجانا. جيبني صورة يا حجانا. اخي انا ما قلت لك انا صورتك انت مش ابو بكر ادم؟ عايز تديني صورة انا حجانا. ده ما عندي صورة، ما عندي لك صورة غير ده انا يا سيد، ما عندي لك اي صورة غير ده. ما عندك ما عندك أي صورة، ما عندي اي صورة غير ده. ما عندك اي ما عندي اي صورة. متأكد. متأكد ما عندي لك صورة. اديني صورة. ما عندي لك صورة. يا ده مرة. اديني صورة صورة حجانا قلت لك. شفت عشان درت تعمل شنو انت؟ اديني صورة صورة حجانا. عشان انت درت تعمل شنو؟ درت تعمل شنو؟ لا ده دقيقة، دي كاميرا خفية. دي كاميرا خفية، دي كاميرا خفية. اديني صورة حجانا. صورتك هاي، دي كاميرا خفية، دي كاميرا خفية. اسمع، خش خش، امسك بهناك، امسك هناك. كاميرا كاشة، كاميرا كاشة، كاميرا كاشة، اجيب اجيب كاميرا كاشة، كاميرا كاشة. اجيب اجيب. يا اخي دقيقة. كاميرا كاشة، كاميرا كاشة. ايوه دي كاميرا خفية، معلش يا اخي. أني نجينا مرة زين، أني نجينا، أني نجينا لدجا، أني نجينا، أني نجينا إكسلانس، أني نجينا، أني نجينا سيد الناس، أني نجينا.